انا هاي كنت بأونتاريو، فارد اعبر على الكيبك، يعني من اوتاوا المقاطعة اسمها الكيبك، فماكو طريق، لازم ادخل على ال downtown، فما اقدر. عبرت بالعبارة. هاي العبارة اوف والله مشكلة. بيش ب10 دولار للسيارات الصغيرة، وأنا راح ادفع 27 دولار. وهذا السائق فوق، عبارة رقم 7.